تنوض؟ ها؟ اوكي. السلام عليكم الدراري الدريات. اليوم رانا الحد. صدعت لي راسي البارح، قالت لك خصها تمشي تماغازيني، قالت لك عندها 3 السوايع باش تماغازيني، بعد تدخل تبقى تشري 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 pendant 3 heures، واللي اختارتها انا غنخلصها. من الزهر اللي عندي، اول حاجة بعدا حنا غاديين الدنيا عامرة كما غتشوفوا هنا. يلا bye. يلا هي الورثة، شي ورثتنا، حيدت ال drapeau تاع المغرب ودارت تاع الجزائر. عندك ما كاين لا علم لا والو. و bien sûr معنا la princesse هيا اللور، ومعنا le roi héritier ناعس، وحنا في الطريق نحو Carrefour Laval. كارفور. ودائما حاصلين في ال trafic الزحام كما قلت لكم. صافي mon affaire صراحة. اجي نسيني. لا لا déchargé غادي يطفى. اوكي. او جاني الصهد، دقيقة نتعطلوك العاقه تتهبط. Bonjour, ça va bien؟ C'était pas prévu باش نصورو، قال لك انا نصور بوحدي. قلت له اوكي صور. انا سير حيد الطيران. وصلنا، هو العد العكسي غادي يبدا. هي دخلات وانا باقي Carrefour Laval. دايخه ما عارفه ما تشري. شا ما عجبك الصباط؟ هو هذا. حنا دابا عند H&M، بلاصة تاع les enfants، وختنا دايخه باغا تشري صباط نبيل. الماكلة طعام. بغا ياكل حاجة خفيفة en attendant. نبيل جاه الجوع بغا يحبس ياكل. جاك الجوع؟ خصني الجوع. بالعانة يضيع لي الوقت باش ما نشريش. ما شريت والو حتى الآن. شوفوا مازال ما شريت والو. ما شريت شبعت شريه. خصني الجوع. سلاد. Alors نوريو لكم. سمحوا لنا على الازعاج. شامة. المهم عاد كي خلطنا راوينا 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 رفدانيش مسكينه. هاي ديال الازعاجيه اما السخايه عاد ما بدلتهاش، خصها تنقى. روح من هنا شامة. لا خلينا. لا بدي دير ما بغيتش والله. ها هو نبيل تيسلم عليكم وعليكم بوسوه. اليوم دار 4 mois. Happy birthday to you. عايش ب 12، هذا هو عايش ب 12، عايش ب 12. بعد هنا بشوية هما هاد الصغار كاع. شوف، المهم مشيت فيكتور، صاك شنو عوال فيكتور هي السكرتير، راكم عارفين les prix تما. مسكين ما بغيتش فهمت شفني. المهم نوريكم غير الصوالح اللي توراو. شريت هاد شي يقولوا لهم هادو؟ Brume، voilà، brume هادو نتاع مور الدوش وكاع. وهذه la crème hydratante تاع هذا سموها Bombshell Intense، هذه بالك nouvelle collection بركاي. لا هذا ما حافظه هذه تاعها، ما عرفتش اسمها، اسمها تيز تيتيز بركاي. المهم وكاين شي صوالح شريناهم حتى هما. On passe à Zara. شوف شوف، يا ربي خرب هاد البنت. ها هو تاعي، شوفوا شمشوميه. شريت لها فيسا هادي اللي كنت باغية نشريها لها plutôt هو. المهم شوفوا تاع الجلد، شفتوا تاع الجلد هادي اللي كنت باغيتها انا، خاطر des fois طاح الشتا. Pour l'instant عاد الشتا مازال الثلج، تمام. في l'hiver تقدر تلبسها، ها داخل حامية وبرا جلد، ماشي جلد c'est بحال كاوي والله ما نعرف. المهم la découpe تاعها تهبل تهبل تهبل. بغيت نديرها même les bottes، نبيل قال لي ça vaut pas la peine خاطش رجليها vraiment تكبر. شريناها les bottes دوك نوريها لكم، mais هاد les bottes اللي شفناهم. المهم هادي ب 40 دولار plus taxes. هادي شوفوا الفصاله، الله شما نلبسو لك الفيستا يشوفوها live. قيسي قيسي الفيستا. فرح خالد. سيدتي مشاهدة شوفوا، سيداتي سادتي شوفوا. جاتها شوية كبيرة mais c'est pas grave، تقعد مع التريكو تحت. واه مع التريكوات هذيك هي. اوه برافو صحتك. المهم واسمعوا تشري مزاقه. Parfum little girl sorry مع نزاقه. المهم هذه رخيصة، ما شفتش ال prix، حسبني 14 11 دولار والله اللي حسبني 14. المهم هذه وشرينا اشياء، درت كاع les magasins بصح غير اخرين ما بغيتش نشري باش نشري، خاطر باش نشري ربوش. Donc انا حوايجي كلشي نشريهم en ligne خير، كاين le choix بزاف. هنا دفيش هذيك اللبسه نتاع. المهم نبيل شرا هاد la veste، قولوا له لا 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 bombée. شوفوا ال tissu جاية خفيفة تاع هاد الوقت من عند H&M، من عند باباها 40 دولار. Mais تهبل شابه بزاف، surtout la couleur ما تصيبوهاش partout من عند H&M. مانيش عارفه لا H&M تاع فرنسا وتاع اسبانيا عندهم la même chose. شما راح لنا وبعد وعاود شرينا هاد les bas culottes نتاع شرينا هاد les bas culottes للشامه تاع قطن تاع المشتى في الباج وفي ال rose. شرينا نادي لا. وهادي عاود ال bottes نتاع هنهونيات شمشوميات. Coucou tu peux vas-y oui ما كرهتش tu peux rentrer ça aussi ça aussi نحسو. المهم الشميعه هادي شمعة ريحتها تهبل. المهم هادي ب 4 دولار. Non c'est correct. وهذا اللي كاين الشامه. سمحوا لنا على الانقطاع، كان فاصل، دروك نواصلوا. كنا في الليغين تاع شامة، الليغين تاع شامة هادو، puisque شامة راها تمشي لل garderie وكاع، vaut mieux نشري لها حاجة هكا فيزو بالخف و un t-shirt وهادي وصاي تمشي به. هادو في H&M يديروا $8، 8 8 و un an 2 ans شريتو، هيبقى لها زعما باش تمشي به، خاطش garderie يديروا الالوان يديروا هادي، vaut mieux ما نزيدش نلبس لها هادوك الحوايج اللي clairs، خصني نلبسها حاجة foncée. وهادو وريتهم لكم déjà، هاد les bas culottes تاعها، و هاد التيشيرت حتى هو لا شباب عجبني تاع دايما. هذا عطيو لي cintre الشامه باش تلها. Happy birthday to you. المهم alors شرينا هذا ما شرينا ليه والو مسكين، حكرنا عليه. حقا c'est vrai ما شرينا. تنقول لك تريدي انت. Non خاطش ماشي ما كاينيش حاجة اللي عجبوني بزاف عند H&M، واصلا هو ماشي ما راحش يمشي لل garderie ولا نشري له بزاف الصوالح، و à chaque fois زعما نخرج نشري له حاجة حتى هو دوك بالخفي يكبر وما يبداش يلبس هذوك اللي نشري له. المهم نبيل شرا هاد التيشيرت من H&M، صبناهم en rabais. Non هذا تاعك six. Non انا شريت X small. Non هذا تاعي سمول. انا بغيت من جهة الاولاد بغيت نشري هذا خاطر راهم très à la mode les t-shirts، même les chemises pour hommes، هذوك القمايج نتاع الرجال large بويض راهم très à la mode مع les jupes هذوك فلوسي هذوك اللي عراض très à la mode. دروك هذاك ال serré وهادي ماشي. المهم هادو تربطوهم في الجنب مع un jean taille haute ولا une jupe taille haute. هذا شريت كيفاه انا كيفاه la même chose با بس نعاود. OK هذا شريت انت واحد. OK ها عاود شرا هذا la même chose. هادو كاع كانوا ب 599 نتاع دايما ماشي bon. وشرينا عاود la même chose. خو نبيل دايما يوصيه عليه شي شيرت خاطش ملاح تاع قطن، c'est vrai نتاع هادو تاع دايما ملاح ملاح بزاف اللي يعرق بيهم. وهادي واسم هي كي نغسلو يبداو يديروا هذيك الحاجة هنا كيما تما هادي ينطواو sont vraiment تحداد. هذه الحاجة اللي ماشي مليحة الصوالح H&M. وعندهم les jupes عندهم وكاع ما عجبونيش donc ما شريتش à part هذاك التيشيرت اللي شريته حتى حاجة ما ça vaut pas la peine نشري. شامة اللي شرات بزاف. المهم شامة تشري تقرا. المهم هاد الباط انا عجبني هاد الباط هذا يلبس مع les petites robes وكاع يلبس خاطر تما تقلع تقعد حتى هذا ماشي تلبس، هذا ماشي تلبس، هذا ماشي تلبس، ماشي تلبسو هذا. اللي تجمع هذا هو وهذه هي. هو نبيل صاي. المهم هذا هو وهذه هي، ونخليوكم هنا on arrête là. هذه bye bye، قول لهم bye bye يا نبيل، bye قول لهم bye. شامة كاع ما قلت لكم bye. شامة tu dis bye، يلا روحي on dit bye. شامة روحي قولي لهم bye. المهم حنا نمشيو عند الدحار وباينه في الدار نمشيو نلموها. اجي قولي لهم bye. هاي دي الدبدوب تاعي، ها هو هذا الدبدوب تاعي. قولي لهم bye هنون، قولي لهم bye bye هنونيه. البنه نتاع الفرماج والزين نتاع الالمان. طيب الدماغ. المهم bye. نقولوا bye. bye. نقولوا كاع bye.